سلام يا حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله العز عليكم الكامل يكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد معايا سور ماشين يوتيوب صوفيا سبين كواد. كالعاده توحشت نقول هذه الكلمه على الغياب سور يوتيوب. الوغ عبالي غبت بزاف وديزولي على لو روتار تاع هاد لا فيديو باسكو دومونديتوها بزاف من سور انستغرام. انا كنت اشاك فوا ناجلها، علاش؟ لانه كنت خدامه طحت عليا بريسيون بزاف وطحت مع لا بريسيون تاع لي زيكزامان ولا ريفيزيون لي زيلاف اكسيتيرا. الوغ دوكا وكنت جلي فيلمي ديجا ومن بعد ما عجبتنيش، الوغ جلي سوبريمي وقلت لازم نعاودها. الوغ دوكا قلت ما لازمش ناجلها باسكو ما بقاش بزاف التسجيلات في نهايه ديسمبر ان شاء الله، باش تقدروا كامل تروحوا تسجلوا في الجامعه المركزيه ونحي لكم هذاك الغموض تاع دائما تسقسيوني كيفاش قريتي حقوق وانتي استاذه لغه انجليزيه اكسيتيرا. الوغ ما نطولش عليكم بزاف، فلنبدا على بركه الله. الوغ يا حلوين، قبل ما نبدا لكم بكامل التفاصيل تاعني يعني كيفاش تقراو وكيفاش يكونوا لي انسكريبسيون اكسيتيرا. الوغ نسبق نبدا لكم بلا كيسيون اللي طرحوها عليا بزاف سور انستغرام ولا مع ميم كي نكون نقصر هكا مع طلبه اكسيتيرا، يقولوا لي اسك لو ديبلوم ولا الشهاده اللي ديتيها هكا في الجامعه المركزيه معترف بها. انا نقول لكم بلي وي، يعطوكم شهاده معترف بها ومكتوبه فيها وزاره التعليم العالي والبحث العلمي، يعني كوم سي قريتو في يونيفرسيتي يعني كتخصص جامعي، يعني يكونوا مهنيين من هذا لو كوتي. الوغ حنا طونك نكونوا طلبه نكون نحوسو توجور على ان ديبلوم ولا على شهاده اللي تكون معترف بها، نحطوها في السي في تاعنا باش تكون عندنا فرص عمل كبيره بزاف. الوغ قلت نسبق لكم في هاد لا كيسيون. الوغ باش نزيدو نروحو لتفاصيل واحده اخرى. الوغ يا حلوين، دوكا نبداو بالمراحل تاع قبل ما بديت نقرا، يعني مراحل التسجيل اكسيتيرا. الوغ لو بروميير جور اللي رحت فيها انا بون داك لو جور ما يتنساش، شفتيه شويه ذكريات مع ما سيغي ما مير. فوالا المهم نحكي لكمش حكايتي دوكا، نحكي لكم لو بلوز امبورطون اي تو ابري باش نحكي لكم في لافان على حكايتي كيفاش حتى قريت في الجامعه المركزيه. المهم قلت لكم لو بروميير جور اللي تروحوا تروحوا لو ديبارتمون تاع لي لونغ، يعني سبيسيال لونغ اترونجير. تروحوا تقولوا بلي حابين تعلموا هاد اللغه ولا نابورت كان لونغ حبيتوها، يعني باش يكون في علمكم ما تقراوش اللغه الانجليزيه. انا باغي شوازي اللغه الانجليزيه، هذا ما كان. سينون داك لو جور يعطوكم موندا تروحوا تخلصوه تحقق التسجيل في لابوست، من بعد تروحوا كي تجيبوه لهم يقول لكم واش من لي بابي تجبدوهم، يعني تاع لو دوسي تاعكم اللي ديبوزيوه. ويقول لكم وقتاش يكون لو تيست دو نيفو، يعني باسكو قبل ما تبداو تقراو يديروا لكم ان تيست دو نيفو. هذاك لو تيست دو نيفو ديروه في السوسول تاع اودان. فوالا هذاك لو تيست دو نيفو يكون فيه اورال ايكري، يعني عندنا اكزامان ايكري و اكزامان اورال، يعني اورالمون ايكري. في ليكري يعطوكم على حساب لو نيفو، يعطوكم دي سوجي وانتوما اللي تخيلوا على حساب لو نيفو ديالكم الحاجه اللي تساعدكم وتجيكم فاسيل. وفي لوغال يعني انا في لوغال طاحت لي واحد العجوزه استاذه اونسيان يعني قديمه الله يبارك، البارل لونجلي. انا كنت مليحه في الانجليزي ديالي مي باش نقول لكم كنت سوسوا كيما هي نو، بصح كنت نفهمها كنت نريبوندي لها ايدو مي كانت بزاف خفيفه ديك هذاك النهار. فوالا الوغ يا حلوين، كيما قلت لكم ابري ما درت لو تيست دو نيفو اللي كان اورال و ايكري. فوالا انا لقاوني في لو نيفو بي 1، يعني انا المستوى تاعي في اللغه الانجليزيه كان مليح، يعني باسكو انا كنت اصلا قريت لغات اجنبيه في الليسي يعني في الثانويه. مي انا كنت حابه وما كنت كامل، يعني باش نلحق لكم معلومه اني ما كنت كامل ناويه ندير تعليم ولا نقرا هاد اللغه في الجامعه المركزيه فقط من اجل الشهاده ونولي استاذه. ماشي كامل، كنت نحب بزاف اللغه الانجليزيه وما كنتش نخمم اني نديرها كتخصص جامعي، لانه اللغه الانسان قادر يتعلمها وحده. قادر اي انسان ماشي متحصل شهاده بكالوريا يتعلم لغه، لكن انايا انسانه اعشق شهادات ونحب نبرز نفسي هكا في المجتمع ونكون انسانه ناجحه ونخلي بصمتي. وملي كنت صغيره هكا نحب نخمم يكون عندي بزاف شهادات ونقرا بزاف تخصصات ما نريحش في مجال واحد. الوغ كنت حابه شهاده تثبت اني اتقن هذيك اللغه، وهذيك واش كنت حابه واش صرا. فوالا الوغ قلت لكم لقاوني في لو نيفو بي 1، مي انا ما حبيتش نقرا في لو نيفو بي 1. قلت لهم ماذا بيا نزيد نحبط بنيفو واحد، لانه الانسان قد ما يكون يعرف الحاجه ولا ماذا به انا طونك دخلت ندير نتعلم اون لونغ ماذا بيا نزيد نشوف الاساسيات، يعني قد ما نكون نعرف حاجه نكون ناقصه فيها ما نكذبش. والانسان قد ما يتعلم قد ما يكونوا خاصينه بزاف حاجات ونقولوا مازال ومازال ومازال.
الوغ تحبي تروحي بنيفو واحد اخر قريت A2 اوليو لي نقرا B1 قريت A2 فوالا. وشاك نيفو تقراو فيه 3 موا اي دمي هكاك فوالا. الوغ يا حلوين، كيما قلت لكم ستادير على حساب لو نيفو تاعكم. نتوما اذا كان النيفو تاعكم تحبيتو تبداو كمبتدئين تبداو من الصفر فوالا. بصح وشنو تشد لكم الوقت؟ باغ اكزومبل كيما انا قريت عندهم 3 نيفو لي عام ونص تقدروا تقولوا، باسكو هما يحلوا زوج خطرات في العام، يحلوا في سبتمبر وفي جانفي فوالا. ستادير في العام تقراو دو نيفو. انا طحت لي عام ونص كنت نقراها في العام اللي جبت فيه البكالوريا تاعي، كنت سنه اولى حقوق في السيمستر دوزيام، يعني دوزيام سيمستر كنت نقرا. بديت من تما، بديت لغه انجليزيه اون ميم طون اونغلي اون ميم طون دروا فوالا. يعني كنت نسوفلي حقيقه، ما كنت نحبط من سعيد حمدين لا فاك سونترال اكسيتيرا. يعني النجاح ما يجيش بالساهل فوالا، مي الحمد لله. الوغ كيما قلت لكم ديروا حسابكم بلي شاك نيفو تقراو فيه 3 موا اي دمي فوالا هكا. تما سا ديبون لو نيفو ديالكم. انا الحاجه اللي ننصحكم بها سي كو ماذا بيا تحسنوا لغتكم شويه بروحكم باش ما تطولوش بزاف باش تدوا الشهاده، ومن بعد كي تروحوا ديروا ان تيست دو نيفو يلقاو لو نيفو ديالكم طالع شويه باش ما تطولوش. يعني ماكسيموم تقراو عامين، عام ونص، خير من 3 زون اكسيتيرا بزاف انا تجيني. وكل واحد كيفاش. الوغ يا حلوين، دوكا قبل ما نهضر لكم على لي بري اكسيتيرا نسبق دابور في طريقه التدريس. يعني بيسكو ما نحبوا كي نديروا فورماسيون ولا نقراو اي تخصص نحبوا يبازيونا على لا براتيك. يعني ما كاش كيما لا براتيك بها نشفاو بها نتعلموا بيان اكسيتيرا. الوغ انا الحاجه اللي عجبتني وخلتني نكمل نقرا عندهم سي كو لا براتيك فوالا. علاش؟ باسكو يقريونا فريمون على الجانب التطبيقي فوالا. وكانوا يقولونا دو فوا باغ سيمين يعني. وكنت نقرا باغ اكزومبل نتوما تخيروا سوا لا ماتيني سوا لابخيميدي، انا كنت نخير لابخيميدي. كنت نقرا من الوحده للخمسه دو فوا باغ سيمين. يعطوكم دو زومبلوا دو طون اللي تخيروا لي يساعدكم نتوما فوالا. وكانوا تاني يخدموا من قلبهم، خاطر قراونا اساتذه زوغ سي فري تاع الصح عندهم زوغ كفاءه، زوغ اساتذه هايلين يخدموا من قلبهم. تحسيهم ما يقدموا لك هذيك الحاجه من القلب، ماشي يزربوا برك. كانوا يبازيونا على الاربع مهارات لتعلم اي لغه، يعني ماشي غير الانجليزيه اللي هي listening speaking reading and writing اللي هما التكلم والقراءه والسمع والكتابه فوالا. كانوا يبازيونا عليهم بزاف. كنا نقراو بلي بي سي باغ اكزومبل هذوك 4 سوايع اللي كنا نقراوهم يتقسموا، الاستاذ يقسمهم لك. يعني فريمون قرينا بطريقه بزاف هايله اللي تخليك تتعلمي اللغه باتقان فوالا. الوغ يا حلوين كيما قلت لكم طريقه التدريس بزاف هايله. الوغ مام لو بروغرام اللي كنا نقراو به يعني فريمون ريش. دوك نشارك معكم بعض الكتب اللي كنا نقراو بها باش تدو هكا اون ايدي فريمون ريش. يعني بارابور لي زوطخ ايكول زعما بريفي اللي يقراو عندهم هكا دي فورماسيون كامل جوغ بروغرام بزاف هايل. وتاني واش كنت حابه نقول لكم تاني كنا نقراو تاني بلي بي سي كامل. الوغ دوكا راح نشارك معكم هذوك الكتب باش ما ننسى حتى حاجه ابخي لا فيديو بعد نقول نسيت ما قلت هذه ماذا بيا نشارك معكم كامل التفاصيل فوالا. يا حلوين لو بروغرام اللي كنا نقراو به فيس تو فيس سي ان بروغرام فريمون ريش. ديزولي على الصوت ديال برا باسكو الدراري راهم يلعبوا فوالا. حلوين دوكا نروحو لا بارتي تاع لو بري فوالا. كونسيرنون لو بري يعني كي تكوني طالبه ولا تكون طالب عندكم بري، كي ما تكونوش طلبه ما عندكم بري. يعني اللي ما يكونش طالب ولا طالبه يخلص 1000 دينار بور لو نيفو. اي اللي يكون طالب بلوتو اللي ما يكونش طالب يخلص 8000 دينار بور لو نيفو. اي كونسيرنون لو دوسي اللي ديبوزيوه ولا غير من نسيت يعني باش ما نوقعكمش في الخطا، مي ديروا في بالكم بلي كاينين زوج دفعات. كاين دفعه تاع سبتمبر اللي دوك قراو قريب يكملوا لو نيفو تاعهم، كاين دفعه تاع جانفي يعني في نهايه شهر ديسمبر نتوما تماركيو. يعني جامغي بيان تروحوا تسقسيو تجيبوا فريمون لي ديتاي باش تروحوا تماركيو ديريكتومون في نهايه شهر ديسمبر فوالا. يا حبيبي نقول لكل انسان راه يتبع في هذا الفيديو، نقول لك كوني انسانه ناجحه، كوني انسانه يكون عندها طموح،
كوني انسانه تحب تخلي بصمتها في المجتمع، كوني انسانه ما تقتنعش بحاجه واحده، تقتنع بنجاحات وباهداف وليس هدف واحد. يعني وديري في بالك بلي حاجه ما تجي بالساهل والنجاح ما يجيش بالساهل. نعطيكم غير ان سامبل اكزامبل. انا باغ اكزومبل واش سردت لكم دوكا على حكايتي مع لغه انجليزيه بانت لكم حاجه فاسيل، مي انا باش حققتها وباش وصلت لها تاتني فريمون ديفيسيل. يعني انا اصلا من الاول كنت حابتها ملي كنت طالبه في الثانوي. يعني عندي استاذه في العائله ديالي تاع ترجمه كانت تقري في الجامعه المركزيه، رحت معها الجامعه المركزيه كي كنت نقرا سنه ثانيه ثانوي. هي اللي اقترحت عليا هذه الفكره، دزنا على الديبارتمون تاع لي لونغ. قالت لي علاه ما توليش تقراي هنا بعد ما تجيبي الباك ان شاء الله كامل. قالت لي فريمون حاجه مليحه، يقراو هنا اساتذه بزاف ملاح، تدي شهاده معترف بها وكامل. الفكره هذه كانت عندي ملي كنت نقرا في الليسي فوالا، وحققتها سبحان الله العلي العظيم. يعني الانسان كي يدير هدف في حياته سي فري ما يجيش بالسهل مي يوصل له. وشنو لازم تكون عندكم الطاقه الايجابيه ويكون عندكم الاراده والعزيمه، لانه الاراده وحدها ما تكفيش، العزيمه هي اللي تخليكم تواصلوا. يعني باسكو حاجه ما تجي بسهل. انا باغ كنت نقرا شغل تخصصا في ان واحد، كنت نقرا مثلا حقوق مع الصباح كانوا عندي لي تيدي، ونروح نقرا في لابخيميدي في لافاك سونطرال. يعني كنت الفطور بارفو ما نقدرش نشريه في لابوز. كان عندي نهار فريمون يجي عليا شارجي، ونهار اللي كان شويه يعني سورتو في العام ديالي الاولاني. مي الحمد لله جازت وثمرة نجاحي راهي باينه، والحمد لله. حاجه ما تجي بالسهل، والانسان كي يدير ثقه في روحه وفي ربي سبحانه يلحق الكامل واش حاب. وما عليش تعياو باش في الاخر تنالوا تلقاو نتيجه وتدخلوا بسمتكم في المجتمع. وي والله غير ذكريات بزاف هايله. يعني كاين شفت تسجيلات كيفاش سجلتهم. نهار اللي رحت نسقسي مع الصباح بديت معايا ماما واختي تمرمدوا في الشتا والبرد والظلمه، ونهار لي زانسكريبسيون حبطتهم معايا لدار ماني باتوا باش نوصلوا بكري لافاك. وكيف كانت الشتا، كان البرد، كانت الظلمه. الحمد لله يبقاو لنا غير ذكريات الهايلين. يعني يقولوا باش وصلنا ما وصلناش تمتم، وهكذاك مازال ان شاء الله نجاحات قادمه باذن الله سبحانه وتعالى. هكا نكون بيتيتر شاركت معكم ان شاء الله يا ربي، نكون شاركت معكم كامل المعلومات، ما نكون نسيت حتى حاجه وما بخلت عليكم بحتى حاجه. ان شاء الله نكون سبب في نجاح شحال من وحده فيكم، شحال من واحد فيكم يا رب. هكذا نقول لكم كونوا في انتظار فيديوهات بزاف مليحه مجايين، سواء في تخصص لغه انجليزيه ولا في تخصص حقوق. ونقول لكم ما تنساوش تابعوني على مون كونت انستغرام باي صوفيا، باسكو كاني فريمون اكتيف فيه، وراح نولي ندير فيه محتوى جديد. يعني عباره عن فيديوهات ريلز راح يكونوا مفيده وقصيره يعني. الو هكذا نقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. باي.